Famille. اليوم غنطيبو بيتزا. يلا، عرفتي باش نبداو؟ غنبداو دابا، غنقطعو البصيلات. قطعنا البصله، غنرميوها باش نطحنوها. كنخلطو، البصله كتبكي وانا اللي عيني عمر الدموع. ناري كطر ليا. دابا كنديرو الزبيته ومن بعد غنلوحو. دابا كنشحرو البصيله. صراحة ضرتني في عيني. دابا غنحكو جوج مطيشات باش نصايبو la sauce tomate. دابا طحنا المطيشه، غنلوحوها هنا باش تطيب. دابا جوج معالق ديال مطيشه الحك، ما كتروش بزاف. دابا غنديرو شوية المليحه، شوية ديال زويته العود، غنديرو شوية البزار. دابا غنديرو شوية التحميره. ودابا وقت la sauce. بلاتي نكدر حيت هادي راه قد قداش. بسم الله. بلاتي ماما، حيدي لي هادي. دابا غنديرو الطون. غنشد ليك. واخا. دابا وقت الفرماج. دابا انا ما كيعجبنيش الزيتون و الزعتر. شنو والزعتر. كتبغي فيها؟ كنبغي فيها الطون ومطيشه والبصله صافي والفرماج. يلا نديرو الفرماج. يلا. كناوة جوع. ودابا غندير لاطا الفران. شوفوا بيتزا ديالي. وهذا شكل نهائي. حطوا لي في كومنتيرات كيفاش جاتكم.